خبز النان الجزء الثالث، وهالمرة بالجبن. الحشوة سويتها بثلاث نكهات متنوعة، نزلت لكم طريقتها بفيديو وحدها. كتبولي يا أكثر نان حبيتوه، السادة لو أبو اللحم لو أبو الجبن؟ أنا عن نفسي حبيت أبو الجبن أكثر شي. التحضير العجينة، خليت طحين، خميرة، ملح وشكر، وضفت لهم لبن، مي دافي وشوية من زيت الزيتون وعجنتها. دهنت وجهها بشوية زيت وغطيتها وعفتها ترتاح مدة ساعة كاملة بمكان دافي، واني طلعتها برا. فتحت العجينة وقسمتها إلى 8 شنق وعفتها ترتاح مدة 10 دقائق إضافية. طريقة العمل نفسها بفيديو نان اللحم. فتحت العجينة بيدي وحشيتها ولميتها، زينتها وبيضتها باللبن ورشيت عليها شوية جبن، زعتر وخضرة، وممكن تتفننون بطريقة التزيين. دخلتها الفرن مدة 25 دقيقة على درجة حرارة 350 فهرنهايت مع المراقبة المستمرة، وبس بالعافية.